اليوم الرابع من السلسلة. و comment اليوم بيقول اشتغل في مغسلة سيارات. okay تمام، حاليا انا لابس وجاهز يا جماعة، وفي مغسلة بعرفها حروح لعندهم واطلب منهم يوظفوني ويا رب يقبلوا. وفي شغلة كمان، في وحدة قاعدة جنبي هون، انا اشتريت لها ورد ودفعت من جيبي حق الورد وما عم ترضى تستلمه ولا تعطيني فلوسه. اخذتهم، شو ما عم ارضى استلمهم؟ بدي فلوسي. بدك فلوسك، مو انه قصة انا استلمت. يعني انا اشتريت الورد بفلوسي، يعني بتعرفي انه الفلوس يعني تبرعات للسلسلة، فيعني انه ما اعطتني حقهم. المهم انت شفت حسابك البنك؟ هي كذبة قدام الكاميرا. No. This is a lie. انت شفت رصيدك البنك؟ ايه شفته. لا ما شفته. okay خليني هلا اشيك رصيد البنك ونروح على مغسلة السيارات direct ونشوف اذا شيرين حولت لي حق الورد ولا لا. okay يا جماعة، انا وصلت لمغسلة السيارات والمعرض، ومعانا هون استاذ رامز، اكيد متذكرينه صح؟ انا تذكرتك لما شفتك وتذكرت انك طردت نارين مرتين بالشغل. نارين ما بتعرف تشتغل. هلا اسمع، انا اليوم طالبك لحتى اشتغل عندك اليوم. انا عامل سلسلة انه كل يوم عم اشتغل بمكان، تمام، وعم جمع الفلوس من كل الاشغال عم اشتغلهم، وفلوس بنهاية السلسلة حتروح تبرعات. تمام. فهل ترضى تشغلني عندك؟ ممتاز، خلص تمام. ف حتورجيني شو حاسوي وهي والاشياء ولبس وما لبس خلص تم. لبس. تم، يعطيك الف عافية. okay يا جماعة، هيك رسميا بدأت الشغل، وحوريكم شوي شو في سيارات بالمعرض عنا والمغسلة. تمام، فهون عنا نيسان، فيراري، هي اظن بورش، والله ما بعرف، لامبورجيني كمان اظن لامبورجيني. ف ما شاء الله الشغل اليوم عنا ماشي نظامي. فهلا حاليا حاطلع لحتى نشوف اذا في غسيل سيارات لحتى نشتغل ونغسل. هو بتاع تصوير. يا جماعة الموضوع بهالمصلحة والله العظيم يعني أبدا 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 مو سهل، جدا صعب يعني، خاصة بالشوب. بس هلا حاليا يعني يا جماعة الموضوع بهالمصلحة والله العظيم يعني أبدا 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 مو سهل، جدا صعب يعني، خاصة بالشوب. بس هلا حاليا يعني.